السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير. الوغ هاد ليكزامان غادي نخدموه اليوم. هذا ليكزامان ديال لاناليز. واخا مازال ما سايناش لي شابيتر نورمالمون ديال لاناليز. يلا شفنا لي فونكسيون، شفنا لي نومبر ريال، لي فونكسيون ريال، لا ديريفابيليتي، شفنا لي سويت، باقينا ديفلوبمون ليميت. قررت اننا نشوفوا، سمحوا لي على الصداع، قررت اننا اليوم نشوفوا هذا الكونترول هذا. علاش؟ حيت هو واحد الكونترول اللي هو سامبل، وبحال قلت واحد لابليكاسيون ديريكت ديال الكود باش تفهم داك الكود، باش تعرفوا انه الا خدمتي الكود مزيان، فهمتي الكود، راه غادي تفهم كاع لي زيكزيرسيس. يعني سي با لا انك تبقى تخدم زيكزيرسيس بزاف، غير هو انه مزيان الواحد يطلع في النيفو شويه. الوغ دابا غادي نبداو بهذا الامتحان هذا. فيه التمرين الاول، التمرين الثاني، التمرين الثالث، والتمرين الرابع. ديجا راه لحسوا لكم باش تفكروا فيه شويه. دابا غادي نخدموا ان شاء الله. ما غاديش نخدموا هذا ليكزيريس الرابع حيت ديال الديفلوبمون ليميتي. اون فوا نشوفوا الديفلوبمون ليميتي غادي نرجعوا نخدموه. الو دابا علاش درتو دابا؟ باش ما نساوش هاد نوسيون دابا اللي وريتكم في لي فونكسيون، في لي ليميت، وفي هادشي ديال الديريفابيليتي. حيت انا مشيت درت لكم الديفلوبمون تقدروا تنساو هادشي. الو غير باش بور كون فاس لي بوين سيغ ليزي باش كلشي انه يفهم. الو راه هاد الامتحان هذا نبداو به. نبداو بالسؤال الاول. السؤال الاول: سوا ا اي بي دو ريال، جوج الاعداد الحقيقيه. trouver une relation entre a et b pour que la fonction f définie par f de x est égale à racine de x si x entre 0 et 1 et f de x est égale à هادي si x supérieur à 1. alors ديما فاش كتلقى شي امتحان فيه بحال هكا si x f de x هادي و f de x كذا، راه بحال عندنا فونكسيون وحده. غير خاص داك المجال. بحال دابا هنا نتوما شوفوا مزيان. دابا حنا عندنا قال لك من 0 حتى ل 1 بليس لانفيني. trouver f de x تيقال الراسين دو x ما بين x ما بين 0 و 1، يعني ما بين 0 و 1 هذه هي لا فونكسيون ديالنا، هي الراسين دو x. و ما بين 1 حتى بليس لانفيني يعني x سيبيريور ستريكتومون 1، f de x تيقال ax au carré بليس bx بليس 1. الوغ قال لك هاد لا فونكسيون خاصها تكون كونتيني. تروفي واحد لا غولاسيون بين ا و بي باش هاد لا فونكسيون تكون كونتيني. هاد لا فونكسيون راه اف، راه هي هادي راسين اكس ما بين هنا وغادي. الوغ دائما في لا كونتينيتي عندنا راسين دو اكس عارفين انه كونتين، ما عندناش فيه مشكل، وعارفين انه ديريفابل. دائما لي فونكسيون بولينوميال تا هما عارفينهم انهم كونتيني و ديريفابل، يعني ما عندناش مشكل في ار. الوغ دابا شنو بقى دابا في هاد لو بوين. هاد لو بوين ان علاش؟ حيت بعد الراسين اكس راه غادا حتى لهنا. هنا جات واحد لا فونكسيون اخرى بدات لينا، لا خاص هنا فين غتسالي هاد الراسين اكس هي لو ميم بوين فاش غتبدا لنا هاد لا فونكسيون الثانيه باش تكون واحد لا كونتينيتي. الوغ لا كونتينيتي ديجا راه شفناها. باش تكون واحد لا فونكسيون كونتينيو في واحد لو بوين اكس 0 خاص ليميت دو اكس طون فيغ اكس 0 ديال اف دو اكس تيغال اف دو اكس 0. كنقولوا في هذه الحاله ان اف دو اكس كونتينيو في هذا لو بوين. الوغ ولكن دابا هنا عندنا هاد لا فونكسيون معرفه حتى لهنا، وعندنا هاد لا فونكسيون معرفه في هاد الجيم. الوغ هنا غادي نشوفوا لا ليميت ا دروات، يعني هاد لا فونكسيون ا دروات ولا ليميت ديال هادي ا غوش خاص يكونوا كونفوندي. حيت باش تكون، ها انت شوف، خاص تكون اف ا دروات اكس 0 تيغالا اف ا غوش في اكس 0 باش نقولوا ان اف كونتيني في اكس 0. باش تكون اف كونتيني في اكس 0 خاص تكون اف ا دروات ديال اكس 0 يا اف ا غوش ديال، يعني واحد لو بوين هي هادي اكس 0 خاص تكون لا ليميت هنا ا غوش هي لا ليميت ا دروات، يعني كتساوي. وهادشي راه ديجا شفناه في الكور. الوغ هذا واحد التمرين اللي هو سامبل. الوغ الراسين دو اكس في ان شنو هو؟ هو ان. لا فونكسيون ديالنا الاولى اف دو اكس، اف دو ان شحال هي ان. الوغ حتى هادي خاص تكون لا ليميت ديالها في ان تيغالا ان. الوغ لا ليميت كونت اكس طون فيغ ان ديال ا اكس او كاري بليس بي اكس بليس ان خاصها حتى هي كتكون كتساوي ان باش تكون عندنا لا ليميت ا دروات. زعما لا كونتينيتي ا دروات هي لا كونتينيتي ا غوش. ا اكس او كاري بليس بي اكس بليس ان في لو بوين ان هي شحال؟ نعوضو، هي ا بليس بي بليس ان تيغالا ان، سو كي امبليك ا بليس بي تيغالا زيرو. الوغ هادي هي لا غولاسيون اونتر ا اي بي، خاص تكون ا بليس بي تيغالا زيرو ولا ا تيغالا موان بي باش تكون لنا هاد لا فونكسيون كونتيني. الوغ هذا هو لا كيستيون نيميرو 1. ديتيغميني ا اي بي بور كو اف سوا ديريفابل. عاوتاني نفس خاصك تجبد ا اي بي باش هاد لي فاش هاد لا فونكسيون ديالنا تكون ديريفابل. عاوتاني كيما قلت لكم قبيله راه الراسين دو اكس ديريفابل في ار.
و لي فونكسيون بولينوميال تا هما راه ديريفابل في R. الوغ شنو بقاتنا في هاد لو بوين 1 خاص تكون ديريفي ديال هادي في لو بوين 1 تيقرا ديريفي ديال هادي في لو بوين 1. ديريفي ديال راسين اكس شنو هي اف بريم ديال راسين اكس هي 1 سيغ دو راسين اكس، وفي لو بوين 1 شحال كتساوي هادي هي 1 دومي. هادي هي لا فونكسيون الاولى ديالنا. لا فونكسيون الثانيه ديالنا هي الديريفي ديالها ديال هادي هي 2 ا اكس بليس بي 2 ا اكس بليس بي هي لا فونكسيون تاعنا في 1. دائما فاش كنقولوا هنا 1 كنقولوا هنا 1 ا غوش هنا 1 ا دغوات، فاش نعوضوا بان هي شنو هي 2 ا بليس بي. ولكن خاص 2 بلس باش تكون هاد لا فونكسيون ديالنا ديريفابل، خاص بعدا تكون كونتيني، يعني خاص يتحقق هاد الشرط الاول، خاص تكون كونتيني بعدا عاد تكون ديريفابل، يعني ا بليس بي تيكال 0. وهادي خاص تكون كتساوي هادي. شنو كتعني هنا هي 2 ا بليس بي تيكال 1 دومي، يعني متراجحه، و ا بليس بي خاص تكون كتساوي 0. الوغ هاد ا بليس بي تيكال 0 يعني ا تيكال موان بي، غادي نعوضو ا تيكال موان بي هنا يعني موان 2 بي بليس بي تيكال 1 دومي. الوغ ce qui implique b est égal à 1 demi, moins b est égal à 1 demi, ce qui implique b est égal à moins 1 demi, et a, est égal à 1 demi. Alors, a خاص تكون واحد على جوج، b est égal à moins 1 demi باش تكون هاد لا فونكسيون ديالنا ديريفابل و كونتيني في هاد البوان اللي هي 1، وتكون ديريفابل من 0 حتى بليس انفيني. الوغ انتم دابا التمرين الاول خرجناه في 6 دقائق، ولكن خاصنا نورمال ما خاصناش نخرجوه في 6، خاصنا نخرجوه في قل. غير دابا كنشرح لكم ما هو خاص تخرجوه في قل. الو غادي نجيو للتمرين الثاني. التمرين الثاني قال لك اون اوتيليزو لا فورمول دو لايبنيز كالكولي لا ديريفي انيام دو لا فونكسيون اف ديفيني بار اف دو اكس تيغال هي لا فونكسيون ديالنا. اون رابيلغا دابور سيت فورمول، يعني شنو هي بعدا هاد لا فورمول، نعدي ليها شنو هي لا فورمول دو ليبنيز، عندي ليها الديريفي انيام ديال هاد لا فونكسيون. هاد لا فونكسيون كما كتعرفوا هي واحد لا فونكسيون اف فوا واحد لا فونكسيون جي، هادي هي لا فونكسيون اف ديالنا، و اكسبونسيون دو سكي هي لا فونكسيون جي. الوغ هاد اف دو اكس ديالنا شحال هي x أس 3 plus 2x moins 7 عامل exponentiel de x. alors هذه هي لا فونكسيون ديالنا x أس 3 plus 2x moins 7 exponentiel de x. alors لا فورمول دو ليبنيز شنو هي؟ لا فورمول دو ليبنيز قال لك اسيدي العالم ليبنيز هو f فوا g على بويسونس، ماشي على بويسونس، لو ديريفي انيام ديال دو فونكسيون اف فوا جي هي واحد لا سوم بحال لو بينوم دو نيوتن ك الون دو زيرو جيسكا ان ديال سي ان ك اف لا ديريفي ك يام دو اف فوا لا ديريفي ان يام موان ك ان موان ك يام ديال لا فونكسيون جي. دونك هادي هي لا فورمول دو ليبنيز. الوغ باينه هاد لا فورمول دو ليبنيز. الوغ غادي نطبقوها هنا. الوغ هنا هادي غنعتبروها لا فونكسيون اف 1، هادي غنعتبروها لا فونكسيون اف 2 تيل كو اف تيكال اف 1 فوا اف 2. الوغ فاش كنقولو لا ديريفي انيام ديال اف هو اف 1 فوا اف 2 لا ديريفي انيام، ولا ديريفي انيام ديال اف 1 فوا اف 2 بار لا فورمول دو ليبنيز هي لا سوم دو كا allant de 0 jusqu'à n ديال لو كاردينال n k f1 le dérivé kn fois f2 le dérivé n moins k. ترينا simple. alors f1 ديالنا هي x أس 3 plus 2x moins 7. f1 بريم شحال هي 3x au carré plus 2. f2 f1 seconde يعني dérivé seconde ديال f هي 6x و f1 le dérivé troisième يعني dérivé 3 fois يعني 6 et f1 la dérivée أس k c'est égal à 0 c'est que k il a qu'un supérieur ou égal à 4 ou la supérieur strictement à 3. يعني انت f1 كنديريفوها المره الاولى، المره الثانيه، المره الثالثه كتعطينا 6. فاش كنديريفوها اكثر من 3 المرات كتعطينا 0، حيت هذا واحد العدد اللي هو كونستونط. فاش كنديريفوها المره الرابعه، المره الخامسه، يعني ك سيبيريور ا 4 تيكال 0. الو فاش غادي نجيو لهاد لا فورمول ديالنا ك الون دو 0
هو غادي من 0 1 2 3. فاش غيوصل 4 ما بقاتش، حيت هذا غادي يولي 0 0 في هذا غادي يعطينا 0. 5 هذا غيعطينا 0. 6 يعني هاد لاصوم هادي كتساوي لينا جوست لاصوم دوكا الون دو 0 جيسكا شحال، جيسكا 3 de Cn k f1 le dérivé km fois f2 le dérivé n moins k. فهمتوا الاخوان؟ الوغ دابا شنو بقى لينا؟ خاصنا نعرفوا لو ديريفي انت لو ديريفي 1 ديال لا فونكسيون ديالنا اف 1 عرفناها، اف 2 اف 1 بريم اف 1 دوزيام اف 1 تروازيام. الوغ بقينا دابا الكاردينال. الكاردينال باش نحيدوه علينا نبداو به هو الاول. هنا كاينه سي ان 0 سي ان 1 سي ان 2 سي ان 3. يعني سي ان دائما سي ان 0 بلا ما تضيع مع الوقت راه هي ان، حيت هي ان فاكتوريال على 0 فاكتوريال ان موان 0 فاكتوريال ان فاكتوريال ان فاكتوريال هي ان. سي ان 1 شحال هي؟ هي ان فاكتوريال على 1 فاكتوريال فوا ان موان 1 فاكتوريال، و ان فاكتوريال على ان موان 1 فاكتوريال هي ان، حيت هاد ان فاكتوريال هي ان عامل ل ان موان 1 فاكتوريال، حيت ان موان 1 ان موان 2 ان موان 3 يعني ان فوا ان موان 1 فاكتوريال على ان موان 1 فاكتوريال. كتمشي لنا هادي مع هادي كتبقى لنا ان. الوغ هادي هي سي ان 1. سي ان 2 كذلك ومثال غتبقى لنا هي ان فاكتوريال على جوج فاكتوريال هي جوج نيت فوا ان موان 2 فاكتوريال. ان هي شحال؟ هي ان فوا ان موان 1 فوا ان موان 2 فاكتوريال غتبقى لنا ان فوا ان موان 1. ان موان 2 فاكتوريال غتمشي مع ان موان 2 فاكتوريال غتبقى لنا جوج على جوج. و سي ان 3 هي شحال؟ هي ان فاكتوريال على 3 فاكتوريال يعني 3 فوا 2 يعني 6 فوا ان موان 3 فاكتوريال. الوغ هي شحال كتساوي؟ سي ان 3 تيكالا ان نعمل لي ان موان 1 نعمل لي ان موان 2 سور 6، حيت فوا ان موان 3 فاكتوريال مش مع ان تبقى 6. الوغ دابا عندنا حنايا باش ما نساوش نحيدو، حنا حيدنا علينا الكاردينال سي ان 0 سي ان 1 هي ان سي ان 2 هي ان عامل لي ان موان 1 و 2 سي ان 3 هي هادي. الوغ حنا حيدنا علينا هادي وحنا حيدنا علينا هاد اللي دير اف 1 اف 1 بريم اف 1 سكوند اف 1 وسط لو ديريفي 3 حيدنا علينا. بقات لينا دابا لا فونكسيون جي. الوغ نتوما شوفو نتابعو مزيان. هانتوما لا فونكسيون جي ديالنا ولا اف لا فونكسيون زعما اف 2 ديالنا هي اكسبونونسيال دو اكس ياك. فاش كنديرو اف 2 بريم كنديريفوها مره واحده دو اكس شحال كتعطينا؟ جوج اكسبونونسيال دو اكس. فاش كنديريفو هاد اف 2 دو فوا شحال كتعطينا؟ هي جوج فوا جي يعني جوج او كاري اكسبونونسيال دو اكس. فاش كنديريفوها باغ اكزومبل 3 فوا غتعطينا جوج فوا جوج فوا يعني جوج أس 3 او 2 اكس. الوغ لو ديريفي كيام دو اكس شنو كيعطينا؟ كيعطينا جوج، حيت دابا تلاتة هي تلاتة هنايا جوج هي جوج هنا يعني جوج أس ك فوا اكسبونونسيال دو اكس. الوغ هادي هي لا فونكسيون ديالنا اف دو جي. الوغ غادي نطبقوها. حنا نورمالمون حنا هاد لاصوم دابا حنا باش ما نساوش هاد لاصوم ديالنا شحال كيساوي، هاد السوماسيون شحال كتساوي. بعدا نحيدو عندنا هي الاولى، هانتوما انتبهوا مزيان. هاد لاصوم شحال كيساوي؟ كيساوي كنبداو من سي ان 0 اف 1 0 يعني ما ديريفيناهاش فوا اف 2 ديريفيناها ان فوا بليس سي ان 1. ديما كنعوضو كا كنبداو من 0 1 جوج كنعوضو كا بلي قيم ديالها بليس سي ان 1 فوا اف 1 غنديريفيوها مرة وحدة فوا اف 2 غنديريفيوه ان موان 1 بليس سي ان 2 اف 1 غادي نديريفوها دو فوا اف 2 غادي نديريفوها ان موان 2 بليس سي ان 3 اف 3 اف 1 غادي نديريفوها 3 المرات اف 2 غادي نديريفوها في ان موان 3. الوغ هادي هي اف بريم ديالنا هي هادي. الوغ حنا جبنا هاد لي قيم ديال لي كاردينال كاملين، جبنا القيم ديال اف 1 و اف 1 بريم و اف 1 سكوند اف 1 ديغيفي 3. دابا غادي نجبدو القيم ديال اف 2 اس ان. الوغ كيما قلت لكم اف 2 هي هادي
الوغ اف دو اس ان شحال كتساوينا؟ كتساوينا جوج اس ان فوا اكسبونونسيال دوز اكس. اف دو اس ان موان ان كتساوينا جوج اس ان موان ان هي جوج اس ان موان ان اكسبونونسيال دوز اكس. اف دو اس ان موان دو كتساوينا دوز ان موان دو اكسبونونسيال دوز اكس. و اف دو اس ان موان تخوا هي جوج اس ان موان تخوا اكسبونونسيال دوز اكس. يعني سامبل هاد لا فورمول دو ليبنيز، و ابري غتعوض نعوض هاد لاصوم كامله بشحال كتساوي. يعني كنبداو من هنا. الو كنبداو اف بريم ديالنا هي هادي اف بريم شحال كتساوي كاردينال ان زيرو شحال قلنا كيساوي ان فوا اف ان، يعني ما غنديريفيوهاش. اف ان ديالنا غادي نكتبوها كيما هي، يعني اكس اس 3 بليس 2 اكس موان 7 فوا اف دو اس ان، يعني اف دو اس ان هي هادي جوج اس ان فوا اكسبونونسيال 2 اكس بليس كاردينال ان شحال هي قلنا ان بليس ان فوا اف ان بريم هي شحال هي 3 اكس او كاري بليس 2. نبقاو كل حاجه نعوضها بالقيمه ديالها. اف دو اس ان موان ان هي هادي هي جوج اس ان موان ان فوا اكسبونونسيال 2 اكس بليس الكاردينال ان 2 شحال كيساوي هو ان عامل لي ان موان ان على جوج فوا اف ان سكوند. اف ان سكوند لقينا بلي هي 6 فوا اكس فوا اف 2 اس ان موان 2 هي هادي، يعني جوج اس ان موان 2 فوا اكسبونونسيال 2 اكس زائد الكاردينال الاخر شحال لقينا فيه، يعني هو ان عامل لي ان موان ان عامل لي ان موان 2 على 6 فوا اف ان اس 3 هي 6 فوا اف 2 اس ان موان 3 هي هادي جوج اس ان موان 3 اكسبونونسيال 2 اكس. الوغ هادي هي، نقسمو عليها ما بانش ليكم. الوغ هادي هي لا فونكسيون ديالنا. نقدروا نخليوها هكا، نقدروا نديروا واحد الفاكتوريزاسيون غادي نعملوه بجوج. نعملو بجوج اس ان وغادي نعملو هادو بجوج اس ان وغادي نعملو باكسبونونسيال 2 اكس وغادي نسامبليفيو. يعني راه المهم لا فورمول راه باينه لكم، راه باين لكم ليكزيرسيس. يعني بغيتو ديروا لا فورميلاسيون باش نخليها لكم باش الا بغيتو تخدموا عليها شويه. نفاكتوريزيو بجوج اس ان شحال غادي يبقى لينا؟ غتبقى لينا اكس اس 3 بليس 3 دومي ان اكس او كاري بليس جوج بليس 3 كار ديال ان عامل لي ان موان ان بليس ان دومي ان سيغ ويتيام ان عامل لي ان موان ان عامل لي ان موان دو بليس ان موان 7 سمحولي ان موان 7 اكسبونونسيال 2 اكس. الو غادي نعملو بدو اس ان ونعملو باكسبونونسيال 2 اكس. المهم بحال هادشي نتوما بلا ما تبقى ديرو مع الوقت، راه في انك غير تسامبليفي دوك لي سامبليفيكاسيون اللي باينين 6 مقسوم على 6 جوج مقسوم على جوج، عندك الشيء اللي باين بلا ما تبقى تضيع الوقت. صافي راه لا فورمول راه باينه راه صحيحه. الا كان قال لك ديمونطري ليا بلي راه كتساوي قدا وقدا وقدا، داكشي خاصك تسامبليفي ديك الساعه. الوغ دابا هما جوج لي زيكزيرسيس خرجناهم في تقريبا في 18 دقيقه. دونك الوقت هو هذاك. ديما كتبقى مع التمرين كيبان لك بلا التمرين فيه شويه د الخدمه. التمرين 3 فيه شويه د الخدمه، عاد ديفلوبمون فيها شويه د الخدمه، فيها شويه ديال التعنكيش. الو خاص ديما هادشي اللي ساهل خاصك تساليه هو الاول باش تمشي لداك التعنكيش يبقى لك الوقت باش تخدم عليه بشويه. الو دابا نمشيو ليكزيرسيس 3. الو ليكزيرسيس 3 ديالنا. الو exercice 3 قال لك اسيدي soit A et B de réel avec A entre 0 et B يعني A راه positif و B positif و B supérieur à A. On utilise l'outil يغيم des accroissements finis غتعطيهم des accroissements finis اللي كنتي فاهمها. دونك راه غتابليكا تعرف كيفاش ابليكا. montrer que B moins A si ln de B moins ln de A y comprise entre A et B. indication considérer la fonction f de x égale à x. يعني هو كاع عطاك لا فونكسيون، يعني قال لك montrer que B moins A على ln de B moins ln de A محصورة ما بين A و B. وقال لك اونكو اعتبر لا فونكسيون اف دو اكس هي ln دو اكس وعطاك المعطيات الاخرى هي A
محصورة صغر من بي و هي ا اونتر بي اي زيرو. صافي انت هادو هما الموقعات اللي عندك. الوغ تيوريم دي زاكرواسمون فيني، هادو تيوريم عارفينها كيف شناهي. الوغ ديما تيوريم داك فاصون فيني خاص تكون عندنا هاد لا فونكسيون هادي، لا فونكسيون ديالنا الان دو اكس يعني. الوغ هاد الان دو اكس هاد لا فونكسيون ديالنا عارفين باللي فهاد المجال اللي هو ا بي كونتيني دونك ا سيبيرور ا زيرو، حيت الان دو اكس دائما خاص الدومين دو ديفينيسيون خاص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. الوغ ديجا عطاونا هاد اكس راه ستريكتومون بوزيتيف في هاد المجال حيت ا دونك سيبيرور ا زيرو، دونك هاد المجال ا بي راه هو واحد المجال اللي هو موجب. فهمتو؟ الوغ هاد الان دو اكس راه كونتيني، اول حاجه راه كونتيني ا بي يديريفابل. هادو هما لي كونديسيون ديال تيوريم ديال كرواسمون فين انت عندك كونتيني و ديريفابل. الوغ اوتوماتيكمون كنقولوا il existe واحد سي اونتر A et B tel que f prime de C est égal à f de B. راه شرحت لكم مزيان هاد التيورم ديال كرواسمون فيني f دو A على B باش حتى الا ما عقلتيش عليها راه غتقدر تجبدها جيومتريكمون. f بريم f دو B ناقص f دو A على B ناقص A. الوغ الا اعتبرنا لا فونكسيون ديالنا هي ln دو x f بريم دو ln دو x هي 1 sur x هي 1 sur C. الا عوضنا ب C 1 sur C est égal à ln de B moins ln de A على B moins A, ce qui implique C ديالنا شحال كتساوي؟ كتساوي B moins A على ln de B moins ln de A. فهمتو؟ و ديجا عندنا C قلنا il existe C entre A et B. alors C راه محصورة ما بين A و B, ce qui implique هاد السي هادا ديالنا هي B moins A على ln de B moins ln de A محصورة ما بين A و B. الوغ نتاما خرجتوها غير ابليكاسيون ديريكت ديال تيوريم ديال كرواسمون فين، ما عندك ما تزيد ما عندك ما تنقص. داكشي علاش حاولت ندير لكم هاد الامتحان هو الاول، حيت واحد الامتحان اللي هو سامبل فيه غير ابليكاسيون ديريكت ديال الكور. الوغ غادي نمشيو دابا للسؤال الثاني. غادي قال لك اسيدي السؤال الثاني هو كونسيديرون لا فونكسيون جي غادا من 0 حتى لواحد ا فالور دون ار ديفيني بار جي دو تي تيكال ا موان بي على تي ا بليس ان موان تي فو بي. هذا قال لك ديتيرميني لا فونكسيون ديريفي جي بريم دو جي، يعني قال لك الديريفي ديال جي. الوغ اول حاجه شنو هي جي ديالنا؟ هذه جي ديالنا نقلوها جي دو تي شحال كتساوي؟ كتساوي لنا ا موان بي على تي فوا ا بليس ان موان تي fois B moins ln de A plus ln de B. Alors G prime de T باين دايما فاش كتكون عندك واحد لا فونكسيون f sur G هي G au carré هي T fois A plus 1 moins T fois B tout au carré. هادي بريم فوا هادي بريم دونك هذا عدد وهذا عدد فاش غدير بريم تيكالا زيرو موان هادي A moins B فوا هادي بريم فاش غنديريفو هادي بريم A فوا تي لا ديريفينا تعطينا A ان موان تي فوا بي فاش غنبغيو نديريفوها من الأحسن نبسطوها بي موان بي فوا تي. بي غادي تعطينا زيرو ديريفيناها موان بي فوا تي لا ديريفيناها تعطينا موان بي. شحال هي هادي موان الان دو الا ديريفيناها هي زيرو حيت عدد بليس الان دو بي غتعطينا زيرو حيت كونستونط ماشي الان دو اكس ولا الان دو تي. الان دو ا هو عدد الان دو بي بحال قلتي بليس 3 بليس 4 الا درتي تعطيك زيرو. الوغ كوا يتيكال يتيكال ا موان A moins B tout au carré sur T fois A plus 1 moins T fois B tout au carré. Alors هادي هي لا فونكسيون ديالنا جي بريم. الوغ لا كيستيون الاخرى شنو قال لك؟ قال لك اون ديدوير كو جي ستريكتومون ديكروسونت سير 0 و 1. الوغ عندنا جي بريم هي هادي دائما بوزيتيف حيت او كاري. عندنا المجال ديالنا ديال اكس هو شحال؟ هو 0 و 1 اونتر 0 و 1. الوغ هادي بوزيتيف وهادي بوزيتيف حيت ديما او كاري فوا موان يعني هادشي كامل نيجاتيف يعني جي بريم دو تي اي توجور انفيريور à 0 و اي فونكسيون جي بريم تيكال انفيريور ستريكتومون à 0
automatiquement g de t est strictement décroissante. Alors, on a g strictement décroissante, montrer que g de 0 supérieur à 0 et g de 1 inférieur à 0. Indication, utiliser la question A. On va utiliser la question là où اللي جبنا هي b moins a على l'un de b moins l'un de a entre a et b. Alors, غادي نجيو g de 0. عندنا la fonction ديالنا g de t هي هذه. بلا ما نبقى نقول لكم النمره ديال السؤال راه باينه. المهم خاصك تفهم جي دو زيرو شحال كتساوي ليا. غنعوضو هنا تي بزيرو، غادي نعوضو تي بزيرو هنا، يعني غتعطينا ا موان بي سير بي موان الان دو ا بليس الان دو بي. الو غادي نعمل ب ا موان بي، ا موان بي عامل لي ان سير بي، حيت ديما بغيت انا تبقى ليا الان دو ا ولا الان دو بي موان الان دو ا، ديرها الان دو بي موان الان دو ا. مفهوم؟ شنو غادي ندير هنا بليس ولا موان؟ الوغ قبل ما ندير بليس ولا موان غادي ندير هنا الان دو بي موان الان دو ا اللي شنو بغيت انا على بي موان زا. باش عملت انا ا موان بي يعني ا موان بي هنايا فاش غتضرب في بي موان زا غتبقى لي واحد لو سين موان، خاصني ندير واحد لو سين موان هنا. مفهوم الاخوان؟ الوغ فاش كنجيو للغولاسيون الاولى لقينا بلي الان دو بي موان الان دو ا كومبريز بين هادي، يعني غنخدمو حنا بهاد لابارتي ديال بي، يعني الان شنو عندنا هنا الان دو بي موان زا على الان دو بي موان الان دو ا، بي موان ا على الان دو بي موان الان دو ا اشنو سي انفيريور ا بي، سو كي امبليك كو الى قلبناهم الان دو بي موان الان دو ا على بي موان زا شنو هي هادي سيبيريور ا ان سيغ بي. دونك دابا كنخدمو على لو سونس كرواسونت، يعني كنخدمو على من زيرو حتى لواحد، يعني هادو راه موجبين، يعني حيت ا و بي سيبيريور ا زيرو. فاش كنديرو ان على هذا راه سيبيريور ان على هذا. مفهوم؟ الو il s'ensuit que 1 moins b الى نقصنا من هذا هي انفيريور ا زيرو. الو هادي كامله هي انفيريور ا زيرو، حيت 1 moins b هادي هي اللي انفيريور ا زيرو، حيت 1 moins 1 سير بي على الان دو بي موان الان دو ا على بي موان زا. فاش كنجيبوها هنا كتكون انفيريور ا زيرو، هادي انفيريور ا زيرو وهادي طونك بي قلنا اي سيبيريور ا ا في الاول. الو ا موان بي انفيريور ا زيرو، الو غادي انفيريور ا زيرو هادي انفيريور ا زيرو، الو هادشي كامل هادي حتى هي انفيريور ا زيرو، الو هادشي كامل لي سيبيريور ا زيرو. سي بور سا كنقول جي دو زيرو اي سيبيريور ا زيرو. دو ميم غادي نخدمو بجي دو ان. جي دو ان ديالنا، جي دو ان شنو كيعطينا؟ كيعطينا ان موان ا موان بي مقسومه على تي. الى درنا تي هنا مشات زيرو، يعني تبقى ليا ا هنايا عوض ما تبقى بي بحال قبيله تبقى ليا ا هنايا موان الان دو ا بليس الان دو بي موان الان دو ا بليس الان دو بي، نفس الشيء ما عنديش نزيدو ما نقصو. غنعوضو ب ا موان بي وغادي نعملو واحد على ا ناقص الان دو بي موان الان دو ا سيغ بي موان زا. ولا رجعنا لهاد لا فورميل ديالنا ا اي بي غادي نقلبو الثاني عاوتاني هادي الان دو بي موان الان دو ا على بي موان زا. كانت هنا سيبيريور غتولي انفيريور ا ان سيغ ا. الوغ ان سيغ ا موان هادي شنو نلقاو هي بوزيتيف وهادي نيجاتيف. الوغ هاد لا سوم كامله هاد البرودوي كامل هي نيجاتيف. الوغ جي دو ان هي انفيريور زيرو. الوغ هادشي راه باين الاخوان، ما كاينش شي حاجه اللي زايده ولا هادشي غير كتعوض وصافي. غير ما تخربقش، مابقاش تخربق في الورقه باش كيما كندير دابا انا معكم هنايا راه كنحاول نقاد مزيان. يعني ما تحاولش تخربق في الورقه باش ما تتلفش، يعني بقى ديما الورقه ديالك تكون منظمه والوسخ يكون منظم. راه كنحاول ندير لكم انا كلشي في ورقه وحده وكنزيد ننظم باش يبان لكم. الو غادي نكملو دابا. لقينا بلي جي دو زيرو سيبيريور زيرو جي دو ان اي انفيريور زيرو. هادي لانديكاسيون هادي درناها. مونطري كيل اكزيست تي زيرو اونتر زيرو اي ان تيل كو جي دو تي زيرو est égal à زيرو. الوغ ديما دابخي لو تيوريم دي فالور انترميديير كيما قلت لكم ديجا. الوغ ديما فاش كتكون عندنا لو تيوريم دي فالور انترميديير بلا ما نعاود نشرحها لكم، فاش كتكون عندنا واحد ا اف دو ا هي هادي انفيريور ا زيرو وهاد اف دو هادي بي اف دو بي سيبيريور ا زيرو. الوغ سا فو دير اف دو ا فوا اف دو بي
inférieur à 0, alors il existe un certain point C entre A et B tel que f de C est égal à 0. Et c'est la même chose. Et là, il y a f g de 0 supérieur à 0 et g de 1 est inférieur à 0. Alors g de 0 fois g de 1 est inférieur à 0. D'après le théorème des valeurs intermédiaires, il existe t0 entre 0 et 1 tel que g de t0 est égal à 0. Et هذا السؤال كان وبغاك تكتب ليه d'après le théorème des valeurs intermédiaires. Ce point est-il unique واش وحيده ولا لا؟ دونك حنا قال لنا جبنا جي بريم وجبنا لو سونس ديال جي لقينا بلي هي ستريكتومون ديكرواسون يعني واحد لا فونكسيون اللي بحال هكا دابا دي ستريكتومون كرواسون هادي ستريكتومون ديكرواسون يعني هاد البوان غتكون اونيك يمكن ما غتكونش هاد البوان وحيده الا كانت هادي كتطلع وكتهبط كتطلع تلقى بزاف ديال لي بوان ولكن الا كان دي ستريكتومون ديكرواسون غتكون غير بوان وحده الوغ هاد دو بوان الي اونيك مفهوم غندوزو دابا هنا ديتيرمينو لو سين de J sur chacun de ces intervalles من 0 حتى t 0 من t 0 حتى 1 الوغ شنو قلنا حنا في الاول قلنا جي واش ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف قلنا بلي ستريكتومون نيجاتيف هي هذه هي 0 ديالنا وهذه هي 1 ديالنا هذه هي 0 هذه 1 وهذه هي تي 0 اونتر 0 و 1 وقلنا هاد اف دو تي 0 تيكال 0 الوغ لو سونس ديال جي ديالنا راه هنا راه بوزيتيف وهنا لو سونس هنا لو سونس ديالها السين ديالها راه نيجاتيف السين بوزيتيف السين نيجاتيف باينه حيت ستريكتومون ديكرواسون ça veut dire من 0 حتى لهنا جي ديالنا جي دو تي ستريكتومون بوزيتيف هنا جي دو تي ديالنا من تي 0 حتى 1 ستريكتومون نيجاتيف alors غادي نجيو نكملو التمرين ديالنا سوا ماتنون لا فونكسيون h définie من 0 حتى 1 à valeur dans R donc mon définition ديالها هي 0 1 h de t est égal à ln de t a plus 1 moins t fois b moins t vérifier que h prime est égal à g غادي نديريو دابا هاد h prime ديالنا نشوف واش غتعطينا g alors قلنا لا فونكسيون h de t ديالنا est égal à ln هاد الامتحان ساهل الاخوان ياك ln de t fois a plus 1 moins t fois b مكنبغيش نبين جامعه باش ما يبقاش نوض لي داك الضجيج وداك الصداع ديال لا هادو راه كيسهلوا هادو كيصعبوا وكذا خويا كله و السيستيم باش خدامين ما كاينش شي حاجه سهله وما كاينش شي حاجه صعيبه خاصها بنادم يخدم يعني باش حتى دابا غنزيد نطلع معكم النيفو فاش غادي نوصلوا ان شاء الله واحد النيفو غادي نزيدو نطلعوه باش تقدروا انكم دوزوا لي كونكور حيت لي كلاس بريبارا زايدين عليكم راه ميمكنش تبقى تقرا انت بالريتم ديال الحلزون وباغي تدخل لي كروند ديكول دانجينيور الوغ المهم اش بريم دو تي شنو هي الين الديريفي ديال الين يعني هذه بريم شنو هي هذه هي ا موان بي سير تي ا بليس 1 موان تي فوا بي فاش غادي نديريفي هادي موان تي في ا راندو ا يعني هذا سي فوا تي يعني موان الين دو ا موان غنديريفي هادي يعني موان الين دو بي يعني بليس الين دو بي هي اكزاكتومون لا فونكسيون ديالنا جي دو اكس فين جي دو اكس جي دو تي هي ا موان بي سير تي ا بليس 1 موان تي فوا بي موان 0 ا الوغ هادي سي اكزاكتومون لا فونكسيون ديالنا جي دو تي الوغ غادي نجيو لا فونكسيون اخرى préciser alors la leçon de monotonie de h sur les intervalles 0 t0 et t0 1 alors ما بين 0 و t0 شنو لقينا جي دو تي لقيناها سيبيرو لا 0 ما بين t0 و 1 شنو لقينا جي دو تي لقيناها انفيريور ا 0 alors الا كانت جي دو تي سيبيرو لا 0 هاد جي دو تي راه هي اكزاكتومون راه هي h بريم دو تي G de t est h prime de t supérieur à 0, ce qui implique h de t est croissante. Et non, h prime de t, G de t est h prime de t inférieur à 0, ce qui implique h de t est décroissante. Alors, on joue la question الأخرى في هاد التمرين هي اللي كتكون شوية صعيبة ولكن هنا بانت ليا ساهلة déduire que h de t supérieur à 0 pour tout t ما بين 0 و 1 on calculera d'abord h de 0 h de 1. Alors h دو زيرو شنو هي غنعوضو تي بزيرو هي مشات هادي زيرو هنا هي ان موان بي سير بي عفوا هنا اش بريم دو تي غادي نعوضو هنا في اش دو تي غادي نعوضو بزيرو زيرو فوا ا يعني زيرو زيرو غتبقى لينا الان دو بي
موان هادي مشات زيرو هنايا موان الان دو بي يعني اش دو زيرو يتيكالا زيرو و اش دو ان يتيكالا شحال اش دو ان غادي نعوضو هنا بان يعني مشات لينا بي غتبقى لينا الان دو ا موان ان الان دو ا يعني الان دو ا مع الان دو ا مشات ان موان ان زيرو يعني هادي مشات يعني يتيكالا زيرو. الوغ قال لك دابا شنو قال لك هنا ديدوي كو اش دو تي اي سيبيريور ا زيرو. الوغ هنا عارفين بلي ما بين زيرو تال تي زيرو وما بين تي زيرو تال ان. الوغ ما بين زيرو تال تي زيرو عارفين بلي لا فونكسيون ديالنا جي دو تي اش دو تي كرواسونت يعني جي تي راهي كرواسونت هنايا مفهوم. وباديه من زيرو يعني اش دو زيرو تيكالا زيرو و اش دو ان تيكالا زيرو يعني هنا كتنعدم هنا وكتنعدم هنا هنا كرواسونت وفي هذا المجال ديك كرواسونت يعني اوتوماتيكمون اش دو تي ديالنا دائما ستريكتومون بوزيتيف كيلكو سوا تي في هذا المجال ديال زيرو اي ان دائما غتكون بوزيتيف. علاش؟ حيت هنا تيكالا زيرو هنا تيكالا زيرو وهنا عندك كرواسونت هذيك كرواسونت كون كانت هنا ديك كرواسونت هنا كرواسونت دائما غتكون نيجاتيف فهم. يعني نورمالمون هاد لا كيسيون ما خاصهاش دار بحال هاد لا كيسيون طونكو هادي زيرو تيلكو جي دو ان خاص يقول لك جبد ليا il existe واحد سي دابخي لو تيوريم دي زاكرواسمون فيني واش كاينه واحد لو بوين سي تيلكو اف بريم دو سي تيغالا زيرو باغ اكزومبل دونك دابا هاديك كرواسونت هنا وديك كرواسونت دونك راه غادي تكون واحد لو بوين اللي غادي تكون لا ديريفي ديال اش بريم دو تي غتكون زيرو يقول لك حدد لي شنو هي هاد البوين حسبها دونك انت عندك اش بريم دو تي شحال هي يعني ممكن يعطيك بزاف ديال لي كيسيون اللي مزيان هاد لا كيسيون بانت لي غير بونيس وصافي. الوغ غادي نجيو للامتحان ديالنا صافي كملنا بقات لنا هاد ليكزيرسيس 4 حتى نديرو الديفلوبمون ليميت ان شاء الله ونخدمو. الوغ اون فان كونط ليكزيرسيس 1 قال لك 4 بوين ليكزيرسيس 2 فيه 3 بوين ليكزيرسيس 3 فيه 9 لي بوين اونس بقات لنا اكزيرسيس 4 يعني 3 بوين ادمي يعني شحال 9 9 ونص 3 زائد 4 شحال يعني 16 ونص انت ديجا ضامن 16 ونص ديالك في هاد لي 3 ديزكوتيس عاد لي كيستيون 4 ديفلوبمون ليميت ان شاء الله نشوفها يعني امتحان اللي هو ساهل فاسيل ماشي شي حاجه اللي صعيبه.